السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمعت مؤخرا، وأنا آسف أول شيء على تصوير المقطع في هذا المكان لأني بعيد من البيت وما قدام الشبكة مطلع عندي لأن أنا قدام الأمتل حقها. قضية البنت جنات طاهر، بنت 9 سنين الذي اغتصبت من قبل واحد وفي نفس العمارة. كيف الإنسان يركن على بنته يرسلها المدرسة، أو الأم ترسلها إلى بقالة قريبها للبيت، أو الإنسان يركن على أطفاله يلعبوا خارج المنزل؟ هذه قضية هزت اليمن بكله، ودي بيسمعون في وساطات وفي قبائل يعني مشايخ دي تحضر. هذا المشايخ أصحاب مرق وأصحاب جيوب كبيرة. وأنا من هنا أقول للشيخ الذي بيجي يتوسط في مثل هذه القضايا، أقول استح على شرفك، استح على كرامتك، استح على دينك، استح إلى الله سبحانه وتعالى إذا ما استحيت. لكن المثل يقول وجه ما يستحي يعمل ما يشتهي. فمن توسط في مثل هذه القضية فأنا أقول لا قدر له ولا قيمة ولا للشرف ولا له عار ولا له، فعنده جيبه أن يمتلي أفضل من شرف زوجته أو بنته أو أخته أو قريبته. فهذه الجريمة. وذي بسمع أيضا أن في من حكومة صنعاء ضغوطات على أهل البنت، يقبلوا بالوساطات ويقبلوا بمبالغ مالية ويخرجوا الآدمي من السجن. مثل هذا الآدمي ما له ابن عم، السارق والزاني ما له ابن عم. عندنا في المثل قبل يقول السارق والزاني ما له ابن عم. فإذا كانت الحكومة فتطالب بهذا الشيء فاعتبروا الحكومة هي المغتصبة، والشيخ الذي يتوسط في مثل هذه القضايا فاعتبره هو المغتصب. فلعنة الله على من توسط في مثل هذه القضايا، عليه لعنة الله يوم ولد، وعليه لعنة الله يوم يموت، وعليه لعنة الله يوم يبعث حد. مثل هذه القضية ما أحد يتوسط فيها. مثل هذه القضية يخرج الميدان وقتل تعزير. قتل تعزير يكون عبرة لغيره. وتأكدوا من فيلمه أن إذا خرج الآدمي هذا من السجن بضغوطات من صغير أو من كبير، فاعتبروا القضايا يعني من بكرة المغتصبين على طول كل واحد يدور له ضحية. فهذه جريمة لا أحد يسكت عنها أبدا أبدا أبدا. وهذه جريمة شنعة. والبنت جنات هي في وجه عبد الملك بدر الدين الحوثي، وفي وجه المشاط، وفي وجه الحكومة كاملة من صغيرها إلى كبيرها، وفي وجه كل عسكري وكل يمني وكل ناشط. هذه قضية البنت في وجه كل ناشط، هي والبنات الذي اغتصبين من قبلها كلاتهن. أنا استغيث من الله سبحانه وتعالى ثم من حكومة صنعاء أنه كل من أقدم على قضية مثل هذه القضية، طفل اغتصب طفلة أو اغتصب طفل، أن لا له تحقيق ولا له قرة، على طول ينزلوه الميدان وقتل تعزير، قتل البنت، قتل الشعب اليمني كله، قتل شرفنا، قتل قيمتنا قدام الدول الأخرى. أين جت عروبتنا؟ أين إسلامنا؟ أين إيماننا؟ أين حكمتنا؟ يا أهل اليمن أسألكم بالله في مثل هذه القضايا لا أحد يكون يتدخل فيها، ولعنة الله على من تدخل فيها، عليه لعنة الله من تدخل فيها. ومن تدخل فيها فهو بلا شرف وبلا قدر وبلا قيمة وبلا أصل وبلا أهل. وتحياتي للجميع. هذا ما عندي أقوله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.